السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي للطبخ. نذكركم بالصلاة على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لكم طبق اقتصادي غير بنصف صدر دجاج، يليق بزاف كطبق ثاني في شهر رمضان المبارك، ربي يلحقوا علينا بالخير إن شاء الله والهنا. اللي هو رولي دجاج على طريقة الأعراس، محشي بالجبن مع مرقة بيضاء عاقدة بالزيتون وشامبينيون. وراح نعطيكم ثاني السر اللي يخرج لكم المرقة تاعكم بيضة وعاقدة، واستيس اللي تخلي الزيتون يحافظ على اللون تاعو وتنحالو هذيك الحموضه. نبداو في الطريقه بسم الله على بركه الله. قبل ما نبداو فقط نذكركم باش ديروا لي اشتراك في قناتي وتدعموني بلايك وتعليق يكون شباب باش نستمر في فيديوهات جديده ان شاء الله. اول حاجه جبت نصف صدر دجاج، غسلته بالماء والخل، نشفته مليح من الماء، رحيته في اشوار مع شويه معدنوس وثوم، حطيتهم في ريسيبيون، ضفت لهم نصف بصله رحيتها وشويه ملح، فلفل عكري، راس الحانوت والفلفل الاسود، وبيضه كامله ولا شابلير. حطيت زوج مغارف، داويت صدر الدجاج تاعي مليح وطميته كيما تنطم العجينه بهذه الطريقه. بعدها هنايا جبت الزيتون، حطيته في كاسرونه مع شريحه من الليمون وقطرات من الخل ورشه سكر. هاد لاستيس راح تخلي الحموضه تاعكم تاع الزيتون تروح وتحافظ على اللون الاصفر، ولازم كي تشريو الزيتون تشريو الجديد ماشي القديم. هنا في مقله حطيت فيها مارغرين وشويه زيت، سخنتهم مليح، حطيت مرصو تاع الدجاج وحطيته يتقلى، نخليه يتقلى مليح ونروح نوجد الرولي تاعي. راح نفتحه بيدي بهذه الطريقه على ورق السيلوفان. بالنسبه للجبن انا استعملت الشاف، حطيت قطع. هنا بالنسبة للجبن أنا استعملت من قبل هذاك تاع الشارع، ذاب لي كي جيت نقصو فزت لي الشكل تاع الرولي، يعني أنا استعملت نفضل هذا أحسن. بعدها راح نروليه بهذا الشكل، نحيت له شوية من الجوانب بالموس عفوا باش نشكل بيهم هذوك الكريات ونزين بيهم البلا تاعي. بعدها غلفته بورق السيلوفان بهذا الشكل وعاودت له الغلاف بورق الألمنيوم، ثقبته بكيردون وحطيته في الكسكاس على نار تكون شوية قاوية مدة نصف ساعة. هنا نرجعو للمرقة تاعنا، المرصو تاع الدجاج تقلى وتلقى البنة تاعو، نضيفو له حبة بصل تكون متوسطة اللي كنت رحيتها، ونصفيو الزيتون ونحطوه، ونحطو الشامبينيون حتى هو نصفيوه من الماء تاعو ونحطوه. بالنسبة للتوابل درت فلفل اسود وملح وكمون، نخلطو مليح، نخليو ما نزيدوش التوابل انه حبينا لاصوص تاعنا تكون بيضة. نخليوهم يتقلاو يتحمروا لنا مليح. بعد ما يتقلاو لنا مليح نمرقو بالماء، لازم يكون سخون. كي طيب لي المرقه تاعي حوالي نصف ساعه، نجيب كاس ما فيه ملعقه اكل فارينه، نخلطها مليح ونضيفها. هذا هو السر اللي يخلي المرقه تاعكم تجي عاقده. ونضيفو نصف كاس كريمه سائله، انا ما كانتش عندي استبدلتها بالحليب، ونصف من مكعب تاع جبن الشاف. خليتها دقائق فوق النار وطفيت على لاصوص تاعي، دركا راهي واجده. الرولي تاعي راهو طاب، نحيلو هذاك السيلوفان، نسخنو شويه مارغرين في المقله ونحطوه يتحمر مليح. كاضافه درت معاه كريات تاع البولي نزين بهم الطبق تاعي. بعد ما حمرته مليح راح نخليه يبرد شويه ومن بعد نقسموه الى دوائر بهذه الطريقه. تزيين راح يكون اختياري، انا حطيته في بلا بهذه الطريقه. درت شويه تاع صوص بلانش في هذه الصحنه ورشيت عليهم شويه تاع المعدنوس وصبيت شويه من لاصوص، جات عاقده بزاف بنينه، جربوها تستاهل انكم تجربوها. درت شويه تاع القارص، جربوها وما تنسوش تدعموني بلايك. لحقنا لنهايه الفيديو، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في عدد اخر ان شاء الله.